اللي هنشوفه دلوقتي. ركزوا معايا. ده اسمه ساجيتال سيكشن. السيكشن ده يا جماعه اسمه ساجيتال سيكشن. انا على فكره قلت لهم يحاولوا يكونوا مدرج تاني اوسع. بس انا مش عارف هل هنقدر ننقل النهارده ولا ننقل المحاضره اللي جايه ان شاء الله. اللي جايه. بصوا معايا. السهم اللي يطلع حاولوا تتعرفوا معايا وانا اساعدكم. ركزوا مع بعض. ايه ده؟ طبعا انا قلت السيكشن ده اسمه ايه؟ ساجيتال، يعني نقسم البرين، والبرين ده اللي هو مين؟ اللي هو السيريبرام والسيريبيلم والبرين ستيم. الثلاث اسماء دول مع بعض اسمهم برين. اجزاء البرين ايه؟ سيريبرام، سيريبيلم، برين ستيم. عشان نعرف ندخل في وصف الكلام اللي هقوله النهارده حاولوا تقولوا معايا العينه دي كانها عينه في المشرحه يعني. ايه دي؟ دي المضله. تمام. بونز. هايل. مش لازم مضله بونز دي برين. اوكي؟ يبقى ده يا جماعه سيريبيلم. ايه اللي بينهم؟ ايه الاسم اللي يجمع الثلاثه مع بعض؟ هايند برين. في النيورو في الامبريولوجي بتاع النيورو كان النيورال تيوب متقسمه الى 4 برين، ميد برين، هايند برين. الميد برين يفضل از ميد برين بتاعنا ده. تحتيه هايند برين. ايه اللي تحت الميد برين؟ بونز ومضله وسيربيلا. والكافيتي اوف ذا هايند برين اللي هي مين يا جماعه؟ فورس فينتر. كويس قوي. نطلع فوق شويه. ميد برين. ايه الانبوبه اللي في الميد برين دي؟ اكويدكت اوف سيلفيس. المنطقه اللي ورا الاكويدكت دي اسمها تكتم، وفي 4 كور اسمهم سوبير كوليكولاي وانفيريور ايه؟ كوليكولاي. سالاماس. دخلت بعد الميد برين على منطقه اسمها الداينكيفالون. لسه ما خدناهاش بس ما اعرفش في المشرحه شفتوا الكلام ده؟ تهيألي عرفتوا ان ده اسمه سالاماس. لا ده مش سيرد فينتكل. السيرد فينتكل عشان يتشاف لازم يكون 2 سلاماي موجودين معاك في الصوره. لان السلاماس والسلاماس بينهم كافتي، لكن هنا في كافتي في السكشن ده، في اوضه في كافتي ولا مفتوحه؟ فتحاها. لكن اللي مش شايفاها بشاور عليه كده لما اشاور لك في العينه في الامتحان على السلاماس تقولي سلاماس. ما اقولش سيرد فينتكل. ممكن اقول لك كافتي ريليت قولي لي بقى سيرد فينتكل. اوكي؟ تمام. بصوا معايا يا جماعه ده هو ده ايه كمان؟ بيلو عند فرونت السلاماس. المنطقه دي اسمها هايبو سالاماس، واللور اسبكت اوف هايبو سالاماس المنطقه دي شفتوها بس في البرين الكامل. في البيز بتاع البرين الكامل كان في فصه اسمها انتر دابلر فصه تبدا من قدام من الاوبتيك كازما لغايه الميد برين. والكره اللي انتوا شايفينها دي انا عارف ان الصوره مش حلوه قوي لان البروجيكتور هنا فيه مشكله. الكره دي ماميلري بودي، اسمها ماميلري بودي، جزء من الهايبو سالاماس. في سهم طلع هنا ورا السالاماس في جسم كان زمان بنسميه باينير بودي لما كناش عارفين بيطلع حاجه ولا لا، وبعدين اكتشفوا انه بيطلع هرمونات بتكنترول الاذر اندوكراين، ليها انهبيتوري ايفكت على الاذر اندوكراين جلاندز، وكمان بيطلع مواد زي السيروتونين، ميلاتونين. المهم سموها بعد كده باينير جلاند، الغده الصنوبريه. في حاجه بيضه فوق السلامس بتلف حواليه تعمل ارش فوقيه وقدامه، وبينها وبينه فتحه اسمها انتر فنتريكولار فورامين. الفتحه دي لو دخلنا فيها ندخل على اللاترال فنتريكل. ايه بقى الارش الابيض ده؟ ايه ده؟ عباره عن ايه؟ فورنكس. اسمه فورنكس. هنعرف النهارده جاي منين الفورنكس ده؟ ايه اللي عمله؟ وبين الفورنكس وبين السلامس في حاجه اسمها تيلاكورويدي. ايه تيلاكورويدي؟ اقول لكم عليه. ايه التيلاكورويدي؟ التيلاكورويد دي عباره عن دبل لاير اوف بيا كونتيننج حاجه اسمها كورويدال بلكسس، بيصنع سي اس اف لفنتكل قريب منه. طيب الدبل لاير اوف بيا ايه اللي جابه هنا؟ جه ازاي؟ يقول لي انتوا عارفين ان الطبقات اللي حوالين السباينال كورد هي نفسها الطبقات اللي حوالين البرين. من جوه لبره اسمها ايه؟ بيا ميتر، مش متر على فكره. بيا ميتر دي كلمه لاتينيه يعني الام ميتر، واراكنويد ميتر، وديورا ميتر، ده من جوه لبره. مين اقرب لاير فيهم للبرين وتلزق في سطحه وتخش جوه اي جروف؟ البيا. مين اللي يعدي على الجروفز من غير ما يدخل فيها؟ الاراكنويد والديورا، الا اذا كان فيشر كبير قوي بين الفصين بتاع البرين اللي هو اسمه لونجيتودينال سيريبرال فيشر. تعالوا بصوا معايا هنا. البيا بتغطي
زي اي جزء في البرين بتغطي الابر سيرفيس بتاع ده، وده خدته المحاضره اللي فاتت، ده اسمه كوربس كالوزم. هل البيه بعد ما تغطي الكوربس كالوزم لغايه اخره من ورا تنزل على الباك اوف ميد برين على طول؟ يقول لي تخيل انها نزلت غطت الكوربس كالوزم ابر سيرفيس وبعدين خلص الكوربس كالوزم فنزلت. هتغطي الباك اوف ميد برين، هتغطي التكتم. تخيل انها نزلت غطت التكتم، وانا جيت حطيت ايدي وزقيت البيه اللي نزلت على الباك اوف تكتم لقدام بين الفورنكس وبين الثالاموس لغايه الانترفنتريكولار فورمن، وبعدين شلت ايدي ودخلت مكانها كورويدال بليكسس علشان الثالاموس لما اجيب الثالاموس الناحيه الثانيه في بينهم كافيتي اسمه ايه؟ سيرديفنتكل، عايز يتكون فيه ايه؟ سي اس اف، والمصنع بتاع السي اس اف اسمه كورويد بليكسس. تمام؟ فلازم الكورويد بليكسس ده يبقى قريب قوي من الكافيتي بتاعت ايه؟ بتاعت الفنتكل. عندنا التو سلاماي، ثالاموس يمين وثالاموس شمال، الروف الممبرين اللي بينهم حاجه اسمها ايبندايما او ايبنديما. الايبنديما اللي بتفرد الروف فوق السيرد فنتكل، فوقيها دبل لاير اوف بيا وجواها بلاد فيسل. ده اقرب وضع يبقى البلاد فيسل اللي عمل الكرويد بليكسس يبقى قريب من الكاف بتاع الفنتكل فيعمل سي اس اف. الكلام ده حصل مره قبل كده في اللور هاف اوف ذا روف بتاع الفورس فنتكل. كان في حته من اللور هاف اوف ذا روف قالوا عليها في ايبنديما لوحدها مش متغطيه بحاجه، جت البيه وعملت دبل لاير عليها ودخل في الدبل لاير كرويد بليكسس، راح زق على الايبنديما والبيه اللي تحته وعملوا ايه؟ مصنع سي اس اف. نفس الكلام اللي هو بيحصل يا جماعه. المكان ده اللي دخلت بيه بايدي وزقيت البيه لقدام اسمه ترانسفيرس سيريبرال فيشر. الترانسفيرس سيريبرال فيشر ده اللي بين الباينيال جلاند والبوستيرور اند اوف كوربس كالوزم اللي كان اسمه ايه امبارح ده؟ اسبلينيا. يقول لي ده اسمه ترانسفيرس سيريبرال فيشر. هتزق البيه لقدام، هتدخل البيه بين السبلينيوم والباينيال جلاند وبعدين تمشي ما بين الفورنكس والثالاموس لغايه اوبننج اسمها انترفنتريكولار فورمن. يبقى ده دبل لير ولا لا؟ في طبقه رايحه فوق ونازله راجعه على الثالاموس والسيرد فنتكل اللي تحت. الدبل لير ده جواه ايه؟ شلت ايدك حط مكانه بلاد فيسل اسمه ايه؟ كورويد بليكسس. يبقى ايه التلكرويدي؟ دبل لاير اوف بيا containing كورويد بليكسس تو فورم ايه؟ تو فورم ايه؟ سي اس اف. يبقى لازم تكون قريبه من ايه؟ من فنتكل. لازم التيلاكرويد دي تكون قريبه من فنتكل. ده مش بس السيرد فنتكل اللي معايا هنا، دي بتعمل كمان لاترالي، لان الدبل لاير ده يا جماعه ليه لاترال مارجن، تمام؟ وليه ابر لور سيرفس. اللور سيرفس بتاعه يعمل سي اس اف للسيرد فنتكل ولاترالي يعمل سي اس اف لللاترال فنتكل. هو فين اللاترال فنتكل في الصوره؟ مش باين لان في ممبرين قافل عليه مغطيه ما بين الفورنكس وبين مين؟ وبين الكوربس كالوزم. اسمه ايه الممبرين ده؟ سيرتم بيرنوستا. لسه ما خدناش لاترال فنتكل، بس لو قطعت الممبرين ده هتلاقي فيه كافيتي اوف ذا سيريبرال هيمسفير اسمه لاترال فنتكل. يبقى التيلاكرويد يا دكتور جيد، وطبعا في المشرحه احتمال تكون شفتوا عينه جديده شويه وشفنا الثالاموس والفورنكس وبينهم حاجه براون. بلاد فيسل مع الفورمالين بيبان لونه براون كده، لون بني بين الاثنين. ايه ده؟ ده كرويد بليكسس. الكرويد بليكسس اللي بين الفورنكس والثالاموس في هذا المكان معايا يا جماعه بيعمل سي اس اف للتو فنتكلز اللي هو تحت يبقى السيرك وفوق اللاترال فنتكل. وطبعا اللاترال فنتكل بتاع الناحيه الثانيه انتوا عندكم اثنين لاترال فنتكل وواحد سيرك لانه في الميد لاين، لانه في الميديال ريجن فيبقى واحد سيرك واثنين لاترال عشان تو سيريبرال ايه؟ هيمسفير. اللي فوق ده خدناه امبارح كوربس ايه؟ كوربس كالوزم. تمام؟ يعني كاننا عملنا سبوتنج سريع كده نفهم المنطقه دي ان هستعمل شويه حاجات منها. بصوا معايا تاني بين الكوربس كالوزم في عندي حاجه هنا اسمها اوبتيك كازما. الاوبتيك كازما بينها وبين الانتيريور اند اوف كوربس كالوزم الحته الرفيعه دي كان اسمها روسترم. كان في ممبرين بينهم. هذا الممبرين اسمه لامينا تيرميناليس. ليه؟ لان كان الانتيريور اند بتاع النيورال تيوب ده اللي كان في الامبريولوجي التيرمينال وول بتاع النيورال تيوب اسمه لامينا ايه؟ لامينا تيرميناليس. ايه اللي تعرفوا عن اللامينا تيرميناليس؟ بتبقى ممبرين اكستندنج منين؟ من الروسترم لغايه الاوبتيك كازما. هنعرف بعدين ان هو الانتيريور وول بتاع السيرد فنتكل. يعني ورا هذا الممبرين الروسترم كده والاوبتيك كازما تحت يا جماعه بينهم ستاره. الستاره دي وراها اوضه اسمها سيرد فنتكل والثالاموس واقف على الجنبين من الاوضه دي. تمام؟ اسمها لامينا ايه؟ لامينا تيرميناليس. ليه؟ ورا اللامينا تيرميناليس صعب قوي، معلش انا اسف، صعب قوي تشوفوها في الصوره دي، لكن هنا عندنا هنا في كوره او دايره اسمها انتيريور كوميشر.
حاجه اسمها ايه؟ انتيريور كوميشر. تعالوا بقى نشوف فكره عن الوايت ماتر وندخل في محاضره النهارده. دي كانت مجرد كل مره هجيب لكم صوره كده من المشرحه ونتفرج على اجزاء كتمهيد للمحاضره، يعني لسه ما قلتش حاجه. اوكي يا جماعه؟ الحتت الصعبه في الصوره دي عارفين فين؟ انا حسيت من صوتكم وانتم بتجاوبوا بعد ما طلعت فوق الميد برين. صح؟ عندي القدره على التراكم دي وعيونكم باين فيها حاله ذهول مع شويه رعب مع خوف. ايه اللي بتقولوا ده؟ يلا يا جماعه ممكن لو سمحتوا تبصوا على الصوره عشان نبني مع بعض نبقى فاهمين انا بقول ايه. ايه ده؟ ثالاموس. ها؟ صح مظبوط. ايه ده؟ هايبو ايه؟ تمام. والهايبو ثالاموس تحتيه ده ايه ده؟ اوبتيك كازما ووراها الكونتنس في انترباكرا فوسا لغايه لما اوصل للميد برين. وطبعا انتوا عارفين الانترباكرا فوسا اعتقد خدتوها كان في حاجه اسمها تيوبر سيليريوم وانفاضيبلا نازل البيتري ووراها الماميلاري بودي ووراها منطقه مخرمه اسمها posterior convoluted substance. تمام. ايه الديل ده؟ افهموا معايا السيرد فينتريكل لسه ما خدناهوش. مش عارف هتنفع كده ولا لا. هحاول اعلي صوتي. بصوا معايا يا جماعه. الثالاموس والثالاموس اليمين والشمال واقفين كده مش كده. في حته صغيره لازقين فيها في بعض لكن بينهم كافيتي اسمها ايه؟ سيرد فينتريكل. ده الانتيريور اند وده البوستيريور اند اوف ميديال سيرفيس اوف ثالاموس. البوستيريور وول اوف سيرد فينتريكل هنا مش هنا. يعني البوستيريور اند اوف ثالاموس بارز ورا البوستيريور وول اوف سيرد فينتريكل. تاني ادي اتنين سلامايه هم. تمام؟ فين البوستيريور وول اوف سيرد فينتريكل اللي بينهم؟ اهو مش كده. كده. ومتعلق بالبوستيريور وول ده حاجه ديل غده اسمها باينيل ايه؟ باينيل جلاند. الباينيل جلاند دي يا جماعه ليها جسم ليها بودي وليها ستوك. البودي بتاعها اهو وليها جدر متعلق في البوستيريور وول بتاع السيرد فينتريكل. ايه ده؟ ايه الابيض ده؟ فورنكس. نعرف جاي منين؟ بين الفورنكس والثالاموس في حاجه براون اللي هو اللي اسمها تيلاكورويد. ايه التيلاكورويد؟ دبل لير اوف ايه؟ بيا. جواه ايه؟ كورويد بلكسس. دي عباره عن بلاد فيسل ارتريز وفينز عشان تعمل ايه؟ برافو عليك شطار صحصحته اكتر من اول محاضره. الفورنكس طالع منه ممبرين لفوق رايح يمسك في الكوربس كالوزم اللي خدناه امبارح. اسمه ايه الممبرين ده؟ سيركمبيلوس. ده عباره عن ممبرين اوف وايت ماتر دبل لير وبينهم سليت لايت كافيتي. الكافيتي ضيقه قوي وكمان في نيوكلياي اسمها سيبتال نيوكلياي. سيبتال ايه؟ نيوكلياي. ده السيركمبيلوس. لما ناخد اللاترال فينتريكل هيعمل انهي وول من اللاترال فينتريكل؟ مين يتخيل كده معايا لو ده نص برين وعندك لاترال فينتريكل الناحيه الثانيه والسيركمبيلوس ده واقف بين الاثنين لاترال فينتريكل يبقى عامل ايه؟ ميديال وول لانه اجزاء. لما ناخد اللاترال فينتريكل نعرف لانه اجزاء منه. الفيشر ده اسمه ايه؟ ترانسفيرس سيريبرال فيشر. فاكرين لما قلت لك ان البيه تخيل انها نازله على طول على الباب في بيت برين وانا زقيت ايدي دخلتها جوه بين ايه وايه؟ يقول لي بين السبلينيوم والباينيل جلاند وبعدين ايه بين ايه وايه؟ بين الفورنكس والثالاموس لغايه اخر ايدك فين؟ فرامل. وصلت بالبيه مثلا لغايه فين؟ لغايه الانتر فينتريكولار فورامل. شلت ايدي ودخلت كرويد بلكسس. بقى دي حاجه اسمها تيلاكورويدي. ده المصنع المشترك لتصنيع السي اس اف في السيرد فينتريكل واللاترال فينتريكل من فوق. يعني بيعمل سي اس اف في الثلاثه فينتريكل، واحد سيرد واثنين ايه؟ لاترال. كوميشر فايبرز يعني ايه؟ اسوشيشن فايبرز يعني ايه؟ بروجكشن فايبرز يعني ايه؟ يقول لي البرين عليه قشره من بره اسمها سيريبرال كورتكس مليانه من الخلايا العصبيه. والخلايا دي نازل منها اكسونز دخلت جوه البرين، دخلت جوه السيريبرال. الخلايا العصبيه مش متغطيه بمايلين شيس لونها رمادي فيقولوا عليها جراي ماتر. لكن النيرف فايبرز النازله من الخلايا العصبيه دي بيسموها ايه؟ وايت ماتر. الوايت ماتر دي ليها ثلاث اتجاهات. اسمعوا معايا افهموا كده نفك الاشتباك بين الثلاث انواع. ويمكن الدكتور ايهاب قال الكلام ده امبارح بس اعتقد في ناس النهارده اول مره تسمع الكلام ده. الوايت ماتر عندنا يا جماعه ثلاث انواع. في فايبرز بتربط ديفرنت سنترز على السيم هيمسفير مع بعض بيسموها اسوشيشن. وفي فايبرز بتربط لور سنترز بهاير او العكس هاير بلور. اللي طالع دايما للكورتكس سنسوري معظمه سنسوري واللي نازل موتور بيسموها بروجكشن. وفي نوع ثالث اسمه كوميشر. ده بيربط سيمي
on both sides. يبقى مين في الثلاث انواع لازم يعدي الميد لاين؟ كوميشر. مين يتقطع بالسكينه لما اعمل سيكشن؟ الكوميشر. انواع او اسامي الكوميشر فايبرز اللي هنبدا بيها. طبعا الفايبرز دي سواء الاسوشيشن او الكوميشر عشان تعمل كوردينيشن، عشان السنترز المختلفه في المخ بتاعك يبقى كل سنتر شغال يعرف الاخرين ان انا شغال، سواء المختلفين معاه بس بيشتغلوا مع بعض ان هارموني. زي مثلا سمعتوا ان انتوا عندكم في برايمري سبيتش اريا وسكندري سبيتش اريا لازم يتوصلوا ببعض على نفس الناحيه، يبقى اللي يوصلهم ايه؟ هما الاثنين هاير سنتر. هما الاثنين يعني نزلنا ولا طلعنا، ربطت هاير سنترز ببعض على نفس الناحيه وما عداش الميد لاين، يبقى النوع ده اسمه ايه؟ اسوشيشن. لكن السنترز زي بعض ولا ديفرنت؟ برايمري وسكندري مختلفين. البرايمري سبيتش اريا والسكندري سبيتش اريا تو سنترز موجودين على البرين في الليفت سايد في الرايت هاند بيبل، وبعض الناس الشول موجود على الرايت سايد. دي ظاهره بيسموها ليفت دوميننس. يعني ايه يا دكتور؟ في بعض المراكز الوظيفيه في مخك ممثله في ناحيه واحده بس وغالبا الناحيه الشمال. اديني مثال البرايمري سبيتش اريا والسكندري سبيتش اريا. اوكي انا مش عايز ادخل في وظائفهم دلوقتي، انا مش عارف انتوا فهمتهم ولا لا قبل كده، لكن في الدعم بقى ممكن ان احنا نقولهم. اوكي انا عايز اقول محاضره النهارده ركز عليها شويه. طب الكوميشر فايبرز عندك مين ومين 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 وخدت مين؟ انت خدت الكبيره بتاعتهم اللي تيجي في الامتحان. سؤال مشهور جدا، جيب ان اكاونت اون كوربس كالوزم. هو عباره عن ايه؟ شكله ايه؟ اجزاؤه، تمام؟ والفايبرز اللي بتعدي فيه جايه منين لفين؟ لكن في اخرين الكوربس كالوزم يا جماعه بيربط السيميلار سنترز على البوث سايدز ما عدا بعض الاماكن ليها سمول كوميشر فايبرز، اذر سمول كوميشر فايبرز غير الكوربس كالوزم. يقول لي الكوربس كالوزم ده تقريبا 90% ربط التو هيمسفير ببعض، لكن في اماكن سمول عايزه لها سمول كوميشر فايبرز. زي مين؟ انتوا عندكم صفحه كام؟ فاكرين الصفحه معايا؟ حاجه اسمها انتيرو كوميشر. هما ده اللي الدكتور فيها انتيرو كوميشر، يبقى في بوستيرو كوميشر. وفي حاجتين بحرف الاتش بعد الانتيرو والبوستيرو اللي هما الاسمين السهلين، في اثنين صعبين شويه. في اسمه هابينولار كوميشر، وفي حاجه اسمها هيبوكامبال كوميشر. فاكرين جايرس اسمه بارا هيبوكامبال جايرس؟ وكان اسم اكيد ترك في نفوسكم اثر ظريف لانه كان طويل شويه. والبارا هيبوكامبال جايرس ده الاسم الصعب ده ليه سموه كده؟ عشان جوه الجايرس ده فيه جسم اسمه بالظبط، ما بقتش صعبه دلوقتي، لو عرف السبب بقت سهله. جوه البارا هيبوكامبال جايرس في حاجه اسمها الهيبوكامبس. ايه الهيبوكامبس ده؟ هذا الجسم اللي طوله 5 سم لما ياخدوا فيه سكشن، مش هو نفسه، لما ياخدوا فيه سكشن اسمه كورونا يقسموه جزء امامي جزء خلفي ويبصوا على السكشن بتاعه ده يشبه سمكه من اسماك الزينه اسمها السي هورس. اللي ما شافهاش يروح لاي محل بتاع حيوانات اليفه فيه احواض سمك يقول له انا عايز اتفرج على السي هورس، هيلاقي راس ورقبه حصان بس وعايمه في الميه اسمها السي هورس. دي اسمها باللاتيني هيبوكامبس. اسمها باللاتيني يا جماعه هيبوكامبس. خلاص؟ تمام. اخر واحد خدتوه اللي هو الكوربس كالوزم. يبقى انا عايز اعرف الاربعه دول. يلا يا جماعه. اول واحد اتكلم عليه الصوره هنا اوضح شويه، او ممكن تقولوا معايا على ضوء اللي احنا خدناه في الصعب اللي كانتش باينه. طبعا ده صلمس، محدش يقول لي ده صلمس، هو طلع صلمس. ما تطروش عليا. ايه ده؟ ايه ده يا جماعه؟ فورنكس. دي فتحه بيوصل لها لغايتها التيلاكرويد. فاكرين لما دخلت ايدك؟ انتر فنتريكولار فورم. انتر فنتريكولار ايه؟ فورم. اذا كان ده الكوربس كالوزم وده الروسترا وده ايه ده؟ اوتيك كاسما، يبقى البرين ده اسمه ايه؟ لامينا ترميناتس. يبقى انا عرفت من الصوره اللي كانوا معايا السنه اللي فاتت احنا بنتعلم ابص على الصوره وافهم منها اكتر من الكلام المكتوب. يعني البدايه مش ان انا اقرا، البدايه اتفرج وبعدين اقرا. لان انتوا بتقروا وذهنكم فيه الصوره بتلاقوا الكلام ماشي اسرع. العكس مش صحيح. لو قريت والصوره مش في ذهني هتلاقي نفسك بتحفظ كلام
مصمت ملوش اي معنى، ولما تيجي تراجعه مش فاكر حاجه تضطر تحفظ تاني. فاهمين؟ بصوا على الصوره هتفهموا ان الدنيا مش صعبه. طبعا ده الاورتوكازما زي ما انتوا قلتوا بالظبط. ورا اللامينا ترميناليس، انا كنت قلت كلمه على اللامينا ترميناليس انها عامله الانتيريور وول بتاع ايه؟ ايه الكافيتي اللي وراها؟ سيرد فينتكل، مش لوحدها موجوده في الانتيريور وول اوف سيرد فينتكل. دول 3 حاجات. ايه ال3 حاجات الموجودين في الانتيريور وول اوف سيرد فينتكل؟ يقول لي لامينا ترميناليس والفورنكس وبينهم دايره. الدايره دي بيسموها انتير كوميشر. يبقى اكيد الدكتور قبل ما تقول لنا يبقى البوستير كوميشر ده موجود في البوستير وول اوف سيرد فينتكل. يبقى الانتير وول اوف سيرد فينتكل في حاجه اسمها ايه؟ انتير كوميشر. مين يقول لي مكانها؟ طبعا الدايره انتوا فاهمين ليه؟ هي حزمه، ولما قطعتها دايره اسطوانه، لما تقطعها تبان لك دايره. اول حاجه الانتير كوميشر مكانه فين؟ في الانتير وول اوف سيرد فينتكل. بين ايه وايه؟ لامينا ترميناليس والفورنكس. فاضل بيربط ايه مع ايه؟ هو بيربط olfactory tract، حاجه اسمها olfactory tract، وانتيريور برفوريتد سبستانس، زودوا معاكم في الكتاب، وانتيريور برفوريتد سبستانس، وتمبورال لوب. الفايبرز اللي بتعدي في ده جايه من 3 اماكن. مكتوب عندكم olfactory tract، هتزود لي انتيريور برفوريتد سبستانس وتمبورال لوب. يلا يا جماعه بسرعه، عايزين سرعه في الكتاب. اقولها تاني. الانتيريور كوميشر كونكتس بتوين والفاكتوري تراك 3 اماكن. والفاكتوري تراك انتيريور برفوريتد سبستانس اند تمبورال لوب. قبل ما اقول ايه الكوره السوداء دي وايه الكوره السوداء دي، ايه ده؟ مين شاطر يقول لي ايه ده يا جماعه؟ باينير بودي، ده الاسم القديم، لكن ده وممكن تلاقوها في الكتاب عندكم بودي، لكن دلوقتي بيسموها ايه؟ باينير جلاند. وعرفنا ليه يا جماعه؟ الباينير جلاند ليها جزئين، ليها جسم بودي وروت او ستوك. الستوك متعلق في ايه؟ بوستيريور وول اوف ايه؟ سيرد فينتكل. في الستوك بتاع الباينير جلاند في 2 كوميشرز بيعدوا. يعني ايه يا دكتور؟ اللي انت شايفها دي نص باينير جلاند ونص ستوك. في الجدر بتاعها في حزمتين بيعدوا من اليمين للشمال، فعشان كده الاقي الجدر بتاعها مقسوم جزئين، في كل جزء فيه كوره، فيه دايره. ما انا اتفقت معاكم اي حزمه تعدي نقطعها تبان دايره. الدايره اللي تحت اسمها بوستير كوميشر، واللي فوق واحده من الصعبين هابينيولار. هابينيولار. والاثنين مع الباينير جلاند هم البوستير وول اوف سيرد فينتكل. لسه ما خدناهوش. يعني قبل ما ناخده انتوا عرفتوا ان السيرد فينتكل ده ميديال كافيتي بتوين التو سلاماي والهايبوثالاموس اللي تحت. يعني ثالاموس وهايبوثالاموس يمين، ثالاموس وهايبوثالاموس شمال، بينهم في سبيس ايوه اسمه سيرد فينتكل، ما عدا جزء فيه التصاق بين التو سلاماي. الانتير وول والبوستير وول بتاع السيرد فينتكل مين؟ لسه ما خدناهوش. مين اللي موجود في الانتير وول والسيرد فينتكل يا جماعه؟ 3 حاجات، لامينا وفورنكس وبينهم ايه؟ انتيرو كوميشر. ايه اللي موجود في البوستير وول؟ 3 حاجات، باينير جلاند، وفي الستوك بتاعها 2 كوميشرز معديين، فلما قطعت ظهروا دايرتين. مين هم ال2 كوميشرز؟ بوستيرو كوميشر ده السهل، وهابينيولار. بس لازم تقول لي مين في اللور هاف او في اللور بارت ومين في الابر بارت اوف ذا ستوك. البوستيرو كوميشر بيربط ايه مع ايه؟ بيربط السوبيرو كوليكولاس يمين مع شمال. فاكرين السوبيرو كوليكولاس دي موجوده فين؟ في الباك اوف ذا ميد برين في التكتم. كان في سوبيرو انفيريور، فالسوبيرو كوليكولاي اليمين والشمال متربطين ببعض بايه؟ بالبوستيرو كوميشر. قبل ما نقول الهابينيولار كوميشر متربط بايه؟ تعالوا نشوف صوره ثانيه. طبعا كوربس كالوسا ودي ده ايه ده؟ سيبتم باللوستم. ايه ده؟ فورنكس. ده اسمه انتيرو كولم اوف فورنكس، ده اسمه بودي، وهنعرف الكلام دلوقتي حالا. ايه اللي بين الفورنكس والثالاموس؟ كورويد ايه؟ بريكسس، او ممكن قلت لك كورويد دي فيها الكورويد بريكسس. الصوره دي ببص على التو سلاماي من ورا، ببص على الباك اوف تو سلاماي. صوره ما شفتهاش قبل كده يمكن، لكن احنا شفنا دول. انتوا عارفين ان فوق الميد برين ثالاموس؟ فلما تبقى شايف ال4 كور دول اللي في الباك اوف ميد برين يبقى اللي فوقهم باك اوف ثالاموس. تمام؟ ايه بقى اللي متعلق من البوستيريور وول اوف سيرد فيرتيكال ده؟ دي الباينير ايه؟ جلاند. بتوين الروت بتاعها وبين الميديال سيرفيس بتاع الثالاموس في مثلث. المثلث ده فيه حاجه اسمها هابينولار نيوكلياي. هابينولار نيوكلياي دي يا جماعه جزء من سيستم كبير اسمه ليمبيك سيستم. الليمبيك سيستم ده موجود على الميديال سيرفيس بتاع السيريبرال هيمسفير، ومتوصل اجزائه ببعض بارشد فورم.
اقواس فايبرز ماشيه، احد اجزائه الفورنكس اللي هو عامل القوس ده، احد اجزائه السنجولام. فاكرين السنجوليت دايرس؟ هو سنجولام دي احد اجزائه. فهو التوصيلات بين الميديال سيرفيس او الستراكشرز اللي موجوده على الميديال سيرفيس كلها ارشن. ماشي. طب وبعدين يعني ايه اللي يميز السيستم ده؟ يقول لي لا انه متوصل بالاولفاكشن. جزء منه متوصل بحاجه اسمها ايه؟ اولفاكشن. سميل يعني. فراحوا قالوا يبقى السيستم ده بيربط الاولفاكشن السميل بحاجات اخرى زي الفيسرال اكتيفيتي. يعني واحد صايم جعان مش واكل قريب وعدى قدام محل كباب، بيحصل له ايه؟ السلايفا، الانتستين بيطلع اصوات، لو وقفت جنبه هتسمع احتفاليه برضه نتيجه البريستالسيس. الانتستين بتحتفل بقرب وصول الاكل. تمام؟ مش تبقى نايمه وبعد الاكل يجي لها فجاه. لا طبعا. السلايفا دي يعني انا في واحد اعرفه لما يكون صايم ويبتدي يفكر هو يحب الاكل قوي، فيقول مثلا انتوا عارفين بقى احلى حاجه الفراخ تتعمل كل ما يعرف ياكل غير في السلايفا بتاعته. لان ايه؟ الميموري مش بس السميل، ربط الميموري بايه؟ بالسلايفا. مش ساعات نشم ريحه خشب محروق نفتكر البلد؟ الريف اللي بيستعمل الخشب محروق ده كتير. مش ساعات نشم ريحه الكول نفتكر المستشفى؟ انا ابني كل ما اديله ابره بعقم له بالبرفان، فبعد كل ما يشم ريحه البرفان ده يقول لي بابا في ابره؟ يطمن لا مفيش طبعا كويس. لان هو بقى ارتبط عنده ذهنه السميل مع ايه؟ مع الميموري. مش ساعات نفتكر ريحه حد نعرفه؟ ريحه البرفيوم بتاعه يعني مش ريحته هو. نقول فلان، الذكريات بقى كلها تلف في مخك لان افتكرت فلان الشخص دوت والايه ذكرياته. فالسيستم ده اسمه ايه؟ ليمبيك سيستم. احد محطاته شويه نيوكلاي هنا، والنيوكلاي دي يا جماعه بيجي لها فايبر من حاجه اسمها اميجدالويد نيوكليوس جوه جسم اسمه انكس بتاع السميل. الانكس ده بدايه الاريا بتاعت السميل في الكورتكس، وبيبعت فايبرز تروح لحاجه اسمها هايبوثالاموس which is the higher control of autonomic nervous system. ربطت الدنيا شويه. احنا لسه ما خدناهوش، بس انا عايز تعرفوا النهارده عن المنطقه دي اللي اسمها هابينولار نيوكلياي، انها جزء من سيستم اسمه ايه؟ ليمبيك سيستم. والفايبرز اللي طالعه منها بتعدي الميد لاين في الابر هاف اوف ذا ستوك اوف باينيال جلاند لاختها الناحيه الثانيه، فيسموا الفايبرز اللي عدت من الهابينولار نيوكلياي للناحيه الثانيه يسموها هابينولار ايه؟ كوميشر. يبقى الهابينولار كوميشر ربط ايه بايه؟ هابينولار نيوكلياي اون بوث سايد. دي موجوده فين؟ في triangular area between the root of pineal gland and thalamus. طب ايه وظيفتها؟ It is a part of limbic system. لو احنا عايزين نعرف الصوره كلها على بعض. اوكي؟ يبقى انا قلت كام كوميشر غير الكوربس كالوزا من اهم والاشهر في الامتحانات؟ قلت انتيريور كوميشر، بوستيريور كوميشر، هابينولار كوميشر، فاضل لي حرف اتش اخر. زي ما قلت لك في انتيريور وبوستيريور 2 اتش، واحده منهم هابينولار، الثانيه هيبوكامبال كوميشر. ادي الهابينولار كوميشر يا جماعه، ده الهابينولار ترايجون اللي فيه نيوكلياي، وده الهابينولار كوميشر اللي هو بيوصل الاثنين ترايجون ببعض. هيبوكامبال كوميشر هو ده اللي عمل الفورنكس. طول عمرنا بنسمع الفورنكس مش عارفين جاي منين. عايزين نربط بقى الهيبوكامبس اللي في البارا هيبوكامبال دايرس بالفورنكس. ايه علاقه الاثنين ببعض؟ كله وصل؟ معلش انتوا هتعذروني ان احنا نقول كوميشر فايبرز مع بعض. ماليش دعوه الكتاب بقى بعدهم مع بعض، لا لازم نخلص كل حاجه. ايه؟ هيبوكامبال كوميشر. راجعوا معايا الصوره دي لو سمحتوا بسرعه. ايه ده؟ في حاجه اسمها بودي فورنكس. تعرف عنها ايه؟ انها فوق الثالاموس. لازم في الثالاموس ولا في حاجه بينهم؟ هنا كرويد جواها ايه؟ كرويد بس. اوكي؟ الانتيرور اند اوف ذا بودي بيعمل لك حاجه ثانيه اسمها ايه؟ انتيرور كولم اوف فورنكس. دول الجزئين اللي اتشافوا من الفورنكس في الميديا سيرفس، لكن له اجزاء اخرى. بيتكون ازاي واجزاءه الاخرى ايه؟ هنشوف دلوقتي. طبعا الانترفيدريكولار فورمن خلاص، اللامينا خلاص، كل الكلام ده انتوا عارفينه، بس ملوش دعوه بالهيبوكامبال ولا انتيريور كوميشر شفناها. ايه ده؟ بوستيريور كوميشر وهابينولار كوميشر. اعتبروا ان احنا عملنا مراجعه كل الكوميشر فايبرز. مين الكوميشر فايبرز قبل ما اقول الهيبوكامبال؟ عندنا كام واحد؟ 5. مين الكبير بتاعهم؟
كوربس كالوزم. مين الاربعه التانيين؟ انتيريور، بوستيريور، هابينولار، وهيبوكامبال. الصوره دي استخرجت الهيبوكامبال كوميشر لوحده من البرين، كاني اخترعت ماده خرافيه خياليه دوبت السيريبرال هيمسفير وسابت لي بس الفورنكس بالهيبوكامبال كوميشر بتاعه. وساعات يسموه اسم اخر الهيبوكامبال كوميشر ده، ساعات يقولوا عليه كوميشر اوف ذا فورنكس. ليه اسمين، هيبوكامبال كوميشر او كوميشر اوف ذا فورنكس. اوكي؟ تعالوا نبص مع بعض هنا يا جماعه. بيبدا القصه او الرحله من المنطقه دي، يقول لي احنا عندنا نير ذا لور بارت اوف تمبرال لوب في جايرس اسمه بارا هيبوكامبال جايرس. عارفينه؟ موجود في التنتوريال بارت. تمام؟ البارا هيبوكامبال جايرس ده جواه جسم طوله حوالي 5 سم اسمه الهيبوكامبس. مش عشان هو شبه سمكه السي هورس، لا عشان السكشن بتاعه. لما نعمل فيه كورونال سكشن وابص على السكشن ده الاقيه عامل زي راس ورقبه الحصان، فيقولوا عليه السي هورس او الهيبو ايه؟ هيبوكامبس. ده موجود فين؟ فكروني. في اللور بارت اوف تمبرال لوب. والجايرس المحيط بيه اسمه ايه؟ بارا هيبوكامبال جايرس. الجسم ده معمول من ايه؟ خلايا، سيلز، يعني يعتبر جراي ماتر. واي خلايا في الدنيا ليها نيرف فايبرز. ركزوا معايا الاول ما نبص على الصور. بصوا معايا يا جماعه. ادي ايدي دي هي الهيبوكامبس، والجزء القداماني بتاعها عريض وترجع على نرو. تمام؟ ده الهيبوكامبس اليمين. الخلايا بتاعته بتبعت الفايبرز اللي طالعه منها لفوق للابر سيرفيس، وتتجمع الخلايا كلها وتعمل الفايبرز كلها تتجمع على الابر سيرفيس وتعمل ممبرين على الابر سيرفيس اوف ذا هيبوكامبس اسمه الفيوس. اسمه ايه يا جماعه؟ الفيوس. ذيس الفيوس الفايبرز بعد ما وصلت وعملت الممبرين ده it will be directed medially. هيبوكامبس اهو، هيبوكامبس اهو، الاثنين اهم، واحد يمين وواحد شمال، كل واحد ليه الالفيوس بتاعه، والفايبرز بعد كده تمتد ميديالي تعمل شريط ميديالي الهيبوكامبس اسمه فيمبريا. الفيمبريا ده يرجع لورا ويعمل لي قوس اسمه كراس اوف فورنكس. الله احنا قربنا. والكراس اوف فورنكس ده تحت الثالاموس، ورا الثالاموس، ولما جه فوق الثالاموس راح مسلم على زميله بفايبرز بالعرض وعملوا حاجه اسمها بودي اوف فورنكس. لما وصلت للانتر فنتريكولار فورامين في الانتيريور اند اوف ثالاموس، الانتيريور اند اوف ذا بودي فك اثنين انتيريور كولم. الاثنين انتيريور كولم دول بيدخلوا في عمق الهايبوثالاموس، يدفنوا يعني عشان يوصلوا الكورتين في الانتر بدانكولار فوسا. مين هم الكورتين دول؟ ماميلاري بودي. تعالوا نبص كده على الصوره دي. انتوا عرفتوا يا جماعه مين يقول لي الالفيوس ده جاي منين؟ الالفيوس ده عباره عن ايه؟ وايت ماتر اوف ذا هيبوكامبس. موجود في انو سيرفس للهيبوكامبس، ابر لور ميديال لاترال. على الابر سيرفس اوف هيبوكامبس ميديال اكستنشن اوف ذيس الفيوس هيعمل شريط اسمه ايه؟ فيمبريا. والفيمبريا ترجع لورا وتطلع لفوق. ماشيه ازاي؟ حد يوصف لي عشان الكتاب وصفها بس ناقصه كام كلمه كده. لو بصيت على الرسمه وده اللي بقوله لكم الصوره وبين القرايه. مين يوصف الكراس ماشي ازاي؟ الباسز باكورد، زين ابورد، وبعدين فورورد وميديان عشان يقرب من زميله. فورورد وايه؟ وميديان. فاهمين معايا؟ تاني الكراس فورنكس ماشي ازاي؟ كورس باكورد، ابورد، تمام؟ باكورد بيلو ثالاموس، ابورد بيهايند ثالاموس، وبعدين اباف ثالاموس هيمشي فورورد وميديالي عشان يقابل زميله. ولما يقابل زميله بيتحدوا مع بعض، يقول لا ترانسفيرس فايبرز بتعدي من ده. هي دي بقى الكوميشر فايبرز اللي عدت من اليمين الشمال، لان كل فورنكس كل كراس جاي من ناحيه. ما الرايت هيبوكامبس ده في هيمسفير والليفت في هيمسفير تاني. الوايت ماتر بتاعت الهيبوكامبس عملت الفيوس، فيمبريا، كراس، وبعدين قابلوا بعض فوق الثالاموس. ما اتحدوش مع بعض، يقول لي لا فايبرز بالعرض. وهم جايين يقابلوا بعض كانت المسافه بينهم واسعه، وكل ما يروحوا قدام يقابلوا بعض يبقى عملوا حاجه اسمها بودي اوف فورنكس. شكله ايه؟ لما يكون واسع من ورا وقدام كل ما يروح قدام يبقى شكله ايه؟ تراينجولار. يبقى شكله ايه يا جماعه؟ تراينجولار. وهنا بيحصل تبادل للفايبرز من الهيبوكامبس اليمين لزميله بتاع الناحيه الثانيه. يعني الفايبرز اللي جايه من الفورنكس ده هتعدي وتنزل لي كده تروح للهيبوكامبس ده، والعكس صحيح. يبقى ده اسمه كوميشر، نسميه بقى هيبوكامبال كوميشر او كوميشر اوف ايه؟ اوف فورنكس. ده جزء من ايه؟ جزء من حاجه اسمها الامبك سيستم اللي هو بيعمل الارشد فورم بالمنظر ده. اصل الهيبوكامبس ده موجود في البار هيبوكامبال جايرس، صح؟ السميل اريا
حد فاكرها؟ الانكس والانتيرو بارت اوف بار هيبوكامبال جايرس. فالامبس توصل للهيبوكامبس، توصل للفورنكس، والفورنكس بعد ما يطلع ويقابل زميله الفايبرز اللي كملت، ما في فايبرز عملت كوميشر وفايبرز كملت، اخرها فين؟ تعالوا نكمل كده ونشوف الصوره. ده الكراس، ده مين ده؟ ده البودي اوف ذا فورنكس تراينجولار شيب، وده اللي فيه الكوميشر. بعد كده البودي فك عند الايبكس بتاعه الى انتيرو كولم، واخر الانتيرو كولم في الكورتين دول. ماميلري بودي. حد عارف ان الماميلري بودي تبع مين؟ هايبو ثالاموس. حد عارف ان الهايبو ثالاموس ده ليه الهاير كنترول على الاندوكراين وعلى الاوتونوميك نيرفس سيستم، سمباثيك وبارا سمباثيك، وبالتالي هيأثر على الانتستين والفيسرال اكتيفيتي. تمام؟ يبقى الكونكشن دي جت من منطقه تبع الانفكشن وراحت لمنطقه تبع ايه؟ تبع الفيسرال اكتيفيتي وتبع الاندوكراين. دلوقتي بيقولوا كمان في وظيفه ثانيه انه بينقل الفيسرال سنسيشن. تمام؟ يعني لسه نوت دوكيومنتد، في ايفيدنسز، في دلائل، لكن النيورو يا جماعه هو الامبريولوجي ما زال لسه في اماكن مجهوله. تمام؟ يعملوا فيها ابحاث، ويمكن عندكم انتوا لما تكبروا وتعملوا ابحاث تغيروا حاجات بنقولها دلوقتي. في حاجات قلناها في البدايه بتاعتنا اتغيرت لان الابحاث بتجدد. المهم عرفتوا الفورنكس يا جماعه؟ تعالوا بقى نكمل الكلام عليه. عايز الصوره؟ عايز الصوره دي ولا لا؟ نسمع يا جماعه. بتاع ايه؟ الفورنكس، الفورميشن. يلا يا جماعه، انا بقول ايه دلوقتي؟ فورميشن اند بارتس اوف فورنكس. بتتعمل ازاي؟ بيقول لي عندك جسم من الجراي ماتر، ركزوا معايا، موجود في التمبرال لوب، فجوه جايرس اسمه بارا هيبوكامبال جايرس. اسمه الجسم ده هيبوكامبس. الجراي ماتر بتاعته بتطلع نيرف فايبرز، تطلع فوق وتطلع على الابر سيرفس اوف هيبوكامبس ويعملوا ممبرين مع بعض. الممبرين ده اسمه ايه؟ الفيس. يعني مين مش مرسوم في الصوره دي؟ الهيبوكامبس نفسه. احنا راسمين بس الوايت ماتر. الالجس يمشي ميديالي ويعمل شريط اسمه فيبريا. الفيبريا دي تمشي باكورد، هتمشي باكورد وتطلع لفوق، وبعدين فورورد وميديالي عملت حاجه اسمها كراس اوف ايه؟ اوف فورنكس. الكرورا اوف فورنكس لما تتحد مع بعض مش دايركتلي، مش بنفسها، لا في فايبرز بتعدي فيعملوا بينهم وبعض جسم مثلث اسمه بودي اوف ايه؟ اوف فورنكس. البيز بتاعه بوستيرولي والايبكس انتيرولي بيتقسم لايه؟ انتيرو كولم وانتيرو كولم اوف فورنكس. كل كولم رايح لفين؟ ماميلري بودي which is a part of ايه؟ هايبو ثالاموس. اوكي؟ بالنسبه للريليشنز بتاعت الاجزاء دي بيقول لي كفايه قوي عليا تقول لي ان الكراس هنا بيلو ثالاموس، هنا بيهايند ثالاموس، نفس الكلام الكراس الثاني طبعا. كفايه عليا تقول لي ان الانتيرو كولم ده قدام الانتيرو اند اوف ثالاموس في فورم بينهم. فاكرين الصوره؟ لما شفنا الانتيرو كولم فورنكس في اول المحاضره كان في فتحه بينهم، بين الانتيرو كولم والثالاموس اللي وراه. يعني زي ما يكون الفورنكس ده بيلف حوالين مين؟ مين هنا؟ الثالاموس. تمام؟ يبقى مين الاوبننج اللي بين الانتيرو كولم والثالاموس؟ اسمها انتر فنتريكولار ايه؟ كولم. لكن البودي ليه ريليشنز تفصيليه اكتر شويه. ثواني، الصوره مش موجوده معايا دلوقتي، ممكن نرسمها. هتلاقوا في الكتاب عندكم ريليشنز للبودي اوف فورنكس، نشوفها مع بعض.
واخدين بالكم انا عايز اقول ايه دلوقتي؟ relations of the body of fornix. لان انا قلت كراس وقلت الانتيرو كولم، عايز اقول البودي بقى دلوقتي الريليشنز بتاعته. اوكي؟ يلا يا جماعه، مين شاطر يقول لي لو ده سلمس وده سلمس برضه يبقى ايه اللي بينهم ده؟ سيرد فيرتيكال. سيرد فيرتيكال. اوكي؟ اللي انتوا شايفينه ده قطاع فيه بالعرض هو ده بودي اوف فورنكس. انا عارف ان بين البودي اوف فورنكس النقط الزرقاء دي اللي جواها بلاد فيسل اسمها كرويدال ايه؟ بلكسس. فاكرين يا جماعه لما قلنا ان السلمس في الصوره الكبيره كان كده؟ ادي السلمس اهو، ده الانترفنتريكولار فورمن. ده مين ده؟ ده الفورنكس. تمام؟ وده مين دون؟ كوربس كالوزم. ايه اللي كان بين الفورنكس والسلمس هنا؟ الكرويد وكرويد بلكسس. طب الكافيتي اللي هنا اسمها ايه؟ لاترال فينتركل. كان قافلها ايه؟ ممبرين في الوسط سيرتم ميدوس. انا هقطع قطاع كده كورونا بين السلمس ده والسلمس الناحيه الثانيه. يعني عندي سلمس يمين وشمال هقطعهم كده. فيبقى ادي السلمس وادي السلمس، يبقى ده سيرد فينتركل. وده مين ده؟ البودي اوف فورنكس. ايه اللي بينهم دون؟ النقط الزرقاء دي البيا اللي هو التيلاكرويدي اللي جواها الكرويدا الايه؟ بلكسس. طيب لو ده لاترال فينتركل وده لاترال فينتركل يمين وشمال، ما هو الكورونال ده جاب لي الناحيتين، جاب لي البوث سايدز، يبقى ايه الازرق اللي بينهم ده؟ سيبتم باللوسيدم اللي هي الستاره اللي انتوا قلتوا لي موجوده في الميديال وول بتاع اللاترال فينتركل. طب مين اللي فوق اللاترال فينتركل دون؟ كوربس كالوزم. كوربس ايه؟ كالوزم. تمام؟ يبقى انا خدت سيكشن. طبعا انت عندك سلمس الناحيه الثانيه كده. فلما قطعت كورونال سيكشن واشيل النصف الامامي ده واعدل السيكشن كده الاقي سلمس وسلمس. وفوقيهم ايه؟ فيهم التيلاكرويدي والفورنكس. اهو ادي الفورنكس اهو، ادي سلمس وسلمس، ادي التيلاكرويدي كرويد بلكسس. فوق الفورنكس هنا هلاقي هنا هو السيبتم باللوسدا، هلاقي هنا مين يا جماعه؟ اللاترال فينتركل. طيب لو انا عايز اقول ريليشن للبودي اوف فورنكس اباف اند بيلو. اباف في الميديال ريجن في ايه؟ ولاترال في ايه؟ في الميديال ريجن في ايه يا جماعه؟ سيبتم ايه؟ وعلى الجنبين لاترال فينتركل. بيلو في الميديال في ايه؟ وعلى الجنبين في ايه؟ صعب. ايه الموضوع مش صعب. بس يمكن مش شفتوش السكشن ده قبل كده، بس لما ناخد السلمس هنقوله. اوكي؟ بين التو سلاماي ايه الكافيتي ده؟ سيرد فينتركل. يبقى في الميديا ريجون تحتيه تيلاكرويدي وكرويد بلكسس وسيرد فينتركل، ثلاث كلمات. تيلاكرويدي هو الكرويد بلكسس وسيرد فينتركل، لكن لاترالي على البوث سايدز في عندي الابر سيرفيس اوف ايه؟ اوف سلمس. اوكي؟ ممكن نقوله مره ثانيه الهيبوكامبال كوميشر يا جماعه ونشوف هتقولوا معايا ولا لا. ايه هو الهيبوكامبال كوميشر؟ It is a commisure between two hippocampus. ممكن نسميه اسم تاني. اسمه ايه الاسم التاني؟ commisure of ايه؟ of fornix. تمام؟ في الصورة دي ايه اللي شفناه من الفورنكس؟ يقول لي البودي والانتيرو كولم. الباقي اللي كان ورا الثالاموس وتحت مور لاترال، لان انا جاي من الجنبين، فجاي من حاجه يمين وحاجه شمال، فالجزء اللي فاضل مش شايفه لان جوه في الصوره. تمام؟ طيب تعالوا نشوف كده هو الهيبوكامبس ازاي هيعمل لي الكوميشر بتاعه. يقول لي مش مرسوم عندك هنا هذا الجسم الجراي ماتر اللي موجود فين؟ في التمبرال لوب، في جايرس اسمه ايه؟ بارا هيبوكامبال جايرس. ولما ناخد اللاترال فينتركل هتعرفوا ان اللاترال فينتركل فوقيه، في جزء من اللاترال فينتركل فوق الهيبوكامبس ده، بس مش مهم النهارده الكلام ده. الهيبوكامبس الجراي ماتر الخلايا بتاعته بتطلع فايبرز اي اتجاه ابورد، تعمل ممبرين فوق الابر سيرفيس اوف هيبوكامبس اسمه ايه؟ الفيس. دي اول محطه. الفايبرز اوف الفيس تتجه ميديالي بتاع الناحيه اليمين وبتاع الناحيه الشمال، يعملوا شريط. هذا الشريط مش على الهيبوكامبس، ميديال. اسمه ايه الشريط الميديال ده؟ فيمبريا. والفيمبريا ترجع لورا. بعد ما خلص الهيبوكامبس ما بقاش اسمها فيمبريا، بقى اسمها كراس اوف فورنكس. الكراس ده بيمشي ازاي؟ باكورد بلو سلامس، ابورد بيهايند سلامس، تمام؟ وفورورد الميديال اباف سلامس. لما يعمل دي بيبتدي فايبرز من اليمين للشمال يعدوا عشان يتحدوا مع بعض ويعملوا حاجه اسمها البودي اوف فورنكس. خدتوا بالكم ان احنا عندنا اثنين فيمبريا، الالفيوس ناحيته والناحيه الثانيه.
اهي الناحيه الثانيه، وعندنا 2 فيمبريا وعندنا 2 كراس وعندنا 2 انتيرو كولم. الحاجه الوحيده اللي واحده هو البودي. لما اتحدوا الاثنين مع بعض ترانسفيرس فايبر. طيب هم جايين لي من ناحيتين يمين وشمال وبيقربوا من بعض وبعدين قربوا من بعض، يبقى المسافه اللي بينهم وهم بيقربوا وبعدين قربوا يبقى تراينجولار. كانوا بعاد وقربوا بقت تراينجولار ان شيب. ده مين ده؟ ده البودي. ايه ريليشنز اوف ذا بودي؟ هبتدي بيها المره دي وبنقول الصغيرين الاجزاء الاخرى يعني. ايه ريليشنز اوف ذا بودي يا جماعه؟ يعني من الصوره دي شايفين هذه البودي اوف ذا فورنكس، من الصوره دي ما اقدرش اقول اهو. ايه ده؟ ده الكرويد بليس دكتور. وايه ده؟ ده الثالاموس. ولان الفورنكس البودي بتاعه بالعرض من الناحيتين يبقى فوق الكافيتي اللي بين الناحيتين، يبقى كمان تحتيه مين؟ سيرفل. طب ايه فوقيه؟ سيرتم باللوسدم. طب السيرتم باللوسدم ده لو انا شلت الاقي كافيتي لاترال فين، يبقى في النص سيرتم باللوسدم وعلى الجنبين. مش صعبه مش صعبه، بس انتوا جايين مجهزين فكريا ان نيرو صعب. لا نيرو مش صعب، هو عايز الصور نفهم بيه. عرفتوا ريليشن اوف ذا بودي وفورنكس؟ طب بالنسبه للكراس بيقول لي في بدايته بيلو ثالاموس وبعد كده بقى بيهايند وبعد كده بقى فوق الثالاموس. طب الانتيرو كولم اهو، الانتيرو كولم اهو. مين يقول لي وراه ايه قدامه ايه؟ الكتاب مش قايل قدامه ايه؟ وراه ايه؟ انتر فنتريكولار فورامين سيبريت ذا انتيرو كولم فروم ثالاموس. بص على الصوره عشان بص هنا. الانتيرو كولم اوف فورنكس وراه انتر فنتريكولار فورامين اهي والثالاموس، وقدامه ايه؟ سيبتم باللوسدم وروسترم. موضوع ممكن تبقى نقول اكتر من الكتاب في نيورو الكل في نيورو في نيورو لو انا فاهم الدنيا. عشان كده انا قصدت في الاول افرقكم على الصوره دي. خلص الكوميشر فايبرز يا جماعه. اعتقد ان احنا ممكن ناخد بريك 5 دقايق. اللي معايا في الدعم هيستنى، اللي مش معايا في الدعم يتفضل. هنقول ايه في الدعم النهارده؟